Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, bien sûr, on déroule le théorème de Norton. درنا في la vidéo الأولى للوات كيرشوف، la vidéo الثانية درنا فيها la théorème de Thevenin. اليوم إن شاء الله la théorème de Norton. Alors, n'oubliez pas de s'abonner et d'activer les notifications parce qu'Inch'Allah, le principe du superposition et les exercices d'application يوصلوكم بحول الله وبقوته. Et voilà. بيان سور ك يعني كمقدمة عامة يعني نقولها وأنه بيان سور راه البرانسيب ميم برانسيب ما بين لا تيوريم دو تيفنين و لا تيوريم دو نورتون. هي واحد الحاجة أن في لا تيوريم دو تيفنين كنا كنقولوا بأنه كتخرج لنا كيلك شوز يعني ان جينيراتور دو طونسيون اون سيري افيك résistance de Thevenin يعني كنلقاو E Thevenin en série avec R Thevenin. هنايا لا، هنا كنلقاو un générateur de courant يعني générateur de courant en parallèle avec la résistance de Norton bien sûr. D'accord. Si bien sûr يعني بلا ما نطول عليكم في هاد لا فيديو يعني بلا ما نقرا عليكم هادشي كامل سي سامبل. الوغ يعني عطيتكم انا البرانسيب اون جينيرال بلا ما نبقاو نقراو بلا ما نبقاو يعني بلا ما نبقاو نضيعوا في الوقت. اون جينيرال سي لا ميثود نورتون بحال لا ميثود دو تيفنين. مي بيان سور خاص تكون عارف الفرق ما بين ان جينيراتور دو كورون هي ان جينيراتور دو طونسيون. ماشي نفس الخدمه اللي غدير مع جينيراتور دو كورون هي نفس الخدمه اللي غدير مع جينيراتور دو طونسيون. جو ميكسكوز. فوالا. اون باس. بيان سور ميم افونتاج يعني سوا ميم افونتاج ما بين هاد لي دو ميثود بحال لا ميثود دو تيفنين بحال لا ميثود دو نورتون بيان سور. اي فوالا هاد لا ميثود دو نورتون حتى هي راه كتعتمد على لي لوات كيرشوف بيان سور. لا تيوريم لا لو برينسيپ لا سوبربوزيسيون راه كتعتبر حتى هي من وحده من لي تيوريم فوندامونتو دو ليليكتريسيتي. الوغ خاص مثلا الناس اللي غيديروا ليليكتريسيتي ولا حتى الناس اللي ما غيديروش ليليكتريسيتي مثلا هادشي ديال الميكانيك الالكتروميكانيك الالكترونيك راه ضروري غديروا واحد الخفيفه على هاد لي تيوريم هادو. كونوا متاكدين اي واحد مشى في ليليكتريسيتي واخا تكون زعما تكون داير ميكانيك ضروري اسيدي ما تدخل هادشي هذا. داكوغ. بيان سور لي زيتاب عندنا واحد شويه تغيير في لي زيتاب بيان سور في هذا في لا تيوريم دو تيفنين. قلنا باننا كنديبرونشيو لا شارج. هنايا كنديبرونشيو لا شارج اي او ميم طون اون كور سيركويت يعني هنا كنديرو اون كور سيركويت لا شارج يعني كنحيدو لا شارج وكنكور سيركويتيو البلاصه فاش كانت يعني كنربطو كنديرو فيل يعني فيل بحال قلتي فيل شدنا من الفاز للنوتر. داكوغ. Bien. Bien sûr, la deuxième étape, c'est d'annuler tous les dispositifs actifs et les remplacer par un fil, bien sûr. La troisième, c'est de calculer la résistance de R Norton, soit R Norton, soit I Norton. يعني هاد les deux étapes بحال يعني على حسب كما قلت انت والمعارف ديالك والمكتسبات ديالك بطبيعة الحال. Cinquième étape, c'est de صافي يعني فاش كنكونوا حسبنا الاير نورتون و اي نورتون كنرجعوا صافي يعني لا شارج ديالنا باش نخرجوا لو كورون. علاش كنقلبوا؟ اي بيان سور كما العاده هنا درت واحد ابليكاسيون اللي كي مونطخ سي هاد لي زيتاب هادو كاملين في انتظار اننا ان شاء الله ندير معكم دي زيكزيرسيس ابليكي في هاد لي تيوريم ان شاء الله. فوالا. فوالا الشيمه الاولى هي الشيمه مثلا سيبوزون كنا عطاونا هاد الشيمه هادي فيها واحد لو جينيراتور دو طونسيون 3 ريزيستانس لي كورون مي ما عارفين حتى لعبه من هادشي هذا. بيان سور خدينا ار 2 هي لا شارج. الوغ اون كورسيركويت لا شارج حيدنا لا شارج وشدينا كورسيركويتينا هاد الفيل هذا. فوالا هنايا نسميه مثلا A et B
A هنا مثلا A I B A I B voilà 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 داكوغ. يعني هنايا كنقلبو على اي ان. داكوغ. فاش كنديرو الكور سيركويت كنوليو نقلبو هنايا على واحد الكورون، على هاد الكورون هذا بيان سور. اتون جو ميكسكوز. فاش كنكور سيركويتيو كيولي عندنا داك الفيل كيدوز فيه واحد الكورون كنسميوه اي سي سي ولا اي ان، يعني اي نورتون، وهذاك هو الاي نورتون اللي كنقلبو عليه. فوالا الاي نورتون هنايا غنقلبو عليه بطبيعة الحال. ندوزو لا دوزيام ايتاب سي دو كالكولي اي نورتون. فوالا هاد الاي نورتون هنايا الى جينا واعتمدنا على لوا دو بيان سور هادي ا وهادي بي. فوالا A et B. Maintenant, on va calculer هذا. مثلا غنجيو لهاد لا نود هادي. النود اللي يعني اللي ما كانش فاهم هاد لا لوا د نود راه درته في الفيديو الاول ديالي الوقت كيشوف. الوغ غنلقاو بان اي ان ايتيغال ا كوا؟ ايتيغال ا اي موان بيان سور كا. علاش اون جينيرال عندنا اي هي الداخله، يعني ممكن دير اي هي الداخله ايتيغال اي ان بلس كا. الوغ اي ان غنردو هاد كا لهاد نلقاو موان كا، اي موان كا. داكوغ. بيان سور الا كان عندك ابليكاسيون نوميريك دير ابليكاسيون نوميريك، ما كانش راه غتخليه يعني اون جينيرال. هنايا انا ما درتش لابليكاسيون نوميريك باسكو هي ابليكاسيون هي كنوريكم اللقطه كيفاش كنديرو نتعاملوا مع لا تيوريم دو نورتون. Maintenant, on passe la résistance de Norton. Ici, كما العادة غنيزوليو التو. يولي عندنا الشكل داير بحال ما هكا فيه غير ريزيستونس. طاك، ها هو الفيل ديال هنايا وها هو هي ريزيستونس. على فان غنلقاو سي كيلك شوز ار 1 ار 3 سي ار ان est égal à R1 bien sûr en parallèle avec R3 c'est égal à 1 sur R1 يعني 1 sur Rn plus 1 sur R3. À la fin Rn est égal à R1 R3 divisé sur R1 plus R3. Voilà. Bien sûr, maintenant, on a calculé le courant de Newton, ou bien le générateur de Newton, ou la IN de, je m'excuse, de Norton, pas Newton, chez Newton. Norton et Norton, la résistance de Norton. Maintenant, on passe à Shima, bien sûr. Voilà. Regarde ici, في الديبار كانت عندنا شي لعيبات بحال ما هكا. الوغ كان في الديبار معقد. regarde ici ولا ساهل بيان سور. الوغ حنا كنقلبو على هاد الجي. بيان سور هنايا كنا كنقلبو على الجي راه ممكن نديرو ان ديفيزور بيان سور ان ديفيزور دو كورون وغنلقاو هاد R2 هادي ان ديفيزور دو كورون. بيان سور اللي ما كانش فاهم ديفيزور دو كورون راه باقي ان شاء الله ندير ان فيديو على ديفيزور دو كورون اي ديفيزور دو طونسيون. فوالا. الوغ حنا كنقلبو يعني هنايا ممكن نخرجو جي يعني ديريكتومون سي اي ان فوا ار ان على ار ان بلس ار 2. سي فوالا طبقت نيشان la loi de diviseur de courant bien sûr. Voilà, j'espère que vous allez
bien attentif avec l'application. حيت l'application هي مناش غتفهموا هاد لا تيوريم هادي. كنتمنى بطبيعة الحال نكون توفقت في الشرح ديال نورتون. بيان سور ما تنساوش تقولوا لي في لي كومونتير سوا توفقت سوا ما توفقتش. مرحبا بلي كومونتير ديالكم كما كانوا. اي بيان سور tout ça pour l'évolution. Bien sûr, يعني لي كومونتير راه كيعنيو ليا بزاف. يعجبكم لا فيديو ما تنساوش لايك، والاهم هو انكم تشتركوا وتفعلوا جرس التنبيهات، هو اللي هامني بزاف باش يوصلوكم لي فيديوهات الاخرين، باش ان شاء الله توفقوا بحول الله. وكنتمنى النجاح للجميع، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.